السلام عليكم المتابعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ اليوم غادي ندير معكم واحد الحرشه complet، الشعير complet والزرع complet. جيت للمطحنه وجدتو، كنديرو حرشه، ما كندير فيه حتى حاجه، الشعير وهذا صافي، لا فقط الشعير complet والطحين complet ديال الزرع صافي، وكنغربلو. هانتو ها النخاله ديالو، ها ديال الشعير، ها ديال ال complet. هانتي كنديرها هذا راه كتبقى هادي، ما كنديرهاش كتبقى فوق هادي. ها الطحين، ها الطحين هذا كنديرو، كنقص شوية باش نكرص، والاخرى كنعجنها، تندير فيها شوية الملحة، كندير مليحة، كندير فيها شي الزيت قلت تقريبا كاس لا نص كاس، ما قاعمرش كاس. تندير لها بحال هكا، كنبسبسها بحال هكا بالزيت. باش ما يكونش الزعم، ما يبقاش مكعبص، الزيت كيبقى في الطحين وشي طحين يجي فيه الزيت وشي ما يجيش فيه الزيت. كديروا له هكا باش يلاه كيتكسكس، فهمتي؟ ما كيبقاش فيه داكشي محبب، داكشي كلشي كيتحيد. دابا غنديروا الماء، بسم الله، نديرو الميها، بسم الله. الماء على حساب هذا، ما كتجي جارية ما كتجي قاصحة الحرشه، انت عارف الحرشه ما كتجي جارية ما كتجي قاصحة، ماشي بحال الاخرى. كاينه اللي كيجريها بزاف. دابا انا ساليت، غنديها المقله نكرسها قدام سميده هكا، غنديرها هكا حيت هي جارية، ما كنبغيش انا نقصحها بزاف باش ما تجيش قاصحة. بسم الله. الحباب كيتخلط. دابا حنايا هنا انا صافي قادتها وتم نغطيو وغنقدمها معكم اخوتي. دابا هنا قلبتها، ها هي شتي قلبتها، وكنبقى ندورها بحال هكا باش كتجي طايبه كلها. الجهة اللي كنشوفها فيها طايبه كنرد الجهة اللي باقا ما طايباش، وباللي كنقلبها كنصيبها طايبه كاملة، هانت ما كتجي حتى حاجة خضراء، كتجي كلها طايبه. كنبقى ندير لها بحال هكا ديما كندورها هكا على يدي بحال هكا كنبقى ندورها. ودابا ملي غنسالي غنقدمها معاكم. هاي دابا ها الحرشه ديالنا ها هي كملت، ها هي جات غزاله، الصحة والراحة، كتجي بنينه، كتجي لذيذة، كتجي غزاله، كتجي لذيذة والله ما كتسخي بها مع الزويته بلديه، مع هذا، مع الزبدة البلدية، مع العسل، مع هذا، مع الزيت البلدية، كتجي غزاله وكتجي لذيذة وكتجي صحية للوليدات، للكبار، للصغار، للبنات، اي واحد ياكلها. وديروا لي like وتابعوني اخوتي وعاونوني اخوتي، الله يجعل سيد ربي يعاونكم، الله يفرحكم البنات، الله يعطيكم، الله يخلي سعدكم نواره، يخلي سعدكم حلو سكارة، الله يوقف اعلامكم، والله يحل بيبانكم كاملين داخل الخير، داخل الوطن وخارج الوطن. كنشكركم بزاف كتابعوني اخوتي وكديروا معايا كتدعموني، الله يجعل سيد ربي يكون عوينكم. شكرا اخوتي.